إلى شرف الحسين وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من ذريته وبنيه، والفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يغفر الله لنا ولكم أيها المؤمنون. روي جمع من الصحابة قالوا دخل النبي دار فاطمة فقال يا فاطمة إن أباك اليوم ضيفك، فقالت يا أبت إن الحسن والحسين يطلباني بشيء من الزاد، فلم أجد لهما شيئا يقتاتان به. ثم أن النبي دخل وجلس مع علي والحسن والحسين وفاطمة متحيرة ما تدري كيف تصنع. ثم أن النبي نظر إلى السماء ساعة وإذا بجبرائيل قد نزل وقال يا محمد العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك قل لعلي وفاطمة والحسن والحسين أي شيء يشتهون من فواكه الجنة. فقال النبي يا علي ويا فاطمة ويا حسن ويا حسين إن رب العزة علم أنكم جياع، فأي شيء تشتهون من فواكه الجنة؟ فأمسكوا عن الكلام ولم يردوا جوابا حياء من النبي. وقال الحسين عن إذنك يا أبا يا أمير المؤمنين، عن إذنك يا أمّا يا سيدة نساء العالمين، عن إذنك يا أخا الحسن الزكي. الحسن الزكي أختار لكم شيئا من فواكه الجنة. فقالوا جميعا قل يا حسين ما شئت فقد رضينا بما تختاره لنا. فقال يا رسول الله قل لجبرائيل إنا نشتهي رطبا جنيا. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد علم الله ذلك. ثم قال يا فاطمة قومي ادخل البيت واحضري إلينا ما فيه. فدخلته ورأت فيه طبقا من البلور مغطى بمنديل من السندس الأخضر وفيه رطب جميل في غير أوان. فقال النبي أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب كما قالت بنت عمران. فقام النبي وتناوله منها وقدمه بين أيديهم ثم قال بسم الله الرحمن الرحيم، ثم أخذ رطبه ووضعها في فم الحسين وقال هنيئا مريا يا حسين، ثم أخذ رطبة ووضعها في فم الحسن وقال هنيئا مريا يا حسن، ثم أخذ رطبة ثالثة فوضعها في فم فاطمة الزهراء وقال هنيئا مريئا لك يا فاطمة الزهراء، ثم أخذ رطبة رابعة ووضعها في فم العلي وقال هنيئا مريئا لك يا علي، ثم ناول علي رطبة أخرى والنبي يقول له هنيئا لك يا علي. ثم وثب النبي قائم ثم أجل ثم جلس ثم أكلوا جميعا من ذلك الرطب. فلما اكتفوا وشبعوا ارتفعت المائدة إلى السماء بإذن الله تعالى. فقالت فاطمة يا أبتي لقد رأيت اليوم عجبا. وقال يا فاطمة أما الرطبة الأولى التي وضعتها في فم الحسين وقلت له هنيئا يا حسين، فإني سمعت ميكائيل وإسرافيل يقولان هنيئا لك يا حسين، فقلت أيضا موافقا لهما بالقول هنيئا لك يا حسين. ثم أخذت الثانية ووضعتها في فم الحسن فسمعت جبرائيل وميكائيل يقولان هنيئا لك يا حسن، فقلت أنا موافقا لهما بالقول. ثم أخذت الثالثة ووضعتها في فمك يا فاطمة فسمعت الحور العين مسرورين مشرفين علينا من الجنان وهن يقولن هنيئا لك يا فاطمة، فقلت موافقا لهن بالقول. ولما أخذت الرابعة فوضعتها في فم علي سمعت النداء من الحق سبحانه وتعالى يقول
هنيئا مريئا لك يا علي، فقلت موافقا لقول الله عز وجل. ولما ناولت عليا رطبة أخرى ثم أخرى وأنا أسمع صوت الحق سبحانه وتعالى يقول هنيئا مريئا لك يا علي، ثم قمت إجلالا لرب العزة جل جلاله وسمعته يقول يا محمد وعزتي وجلالي لو ناولت عليا من هذه الساعة إلى يوم القيامة رطبة لقلت له هنيئا مريئا بغير انقطاع. وصل على محمد وعلى الأقائم من آل بيت الرسول فليبكي الباكون وليسلم